Bon, salam alaikum. Aujourd'hui, on va parler sur le cost-benefit risk analyst. Donc, le thème تاعنا تاع اليوم ou bien la vidéo تاعنا تاع اليوم راح تحكي على l'investissement تاع les contre-mesures. يعني وشنو هي الكونتر ميزور قبل الكونتر ميزور هذه هي tous les opérations اللي ديرهم l'entreprise pour باش تنحي هذو باش تنقص لو ريسك تاع لي ريسك داتاك. يعني وشنو هما الحوايج اللي نقدر نديرهم، وشنو هما لي زيكيبمون اللي نقدر نشريهم، وشنو هما لا كونفيغوراسيون اللي نقدر نديرها لي كونتر ميزور اللي نديرها باش نقص في الريسك. يعني باش ما يدخلوليش دي زاتاك للسيستم تاعي. دونك هذه هي اون برينسيپ لي كونتر ميزور. قبل ما نديرو لي كونتر ميزور لازم نعرفوا شكون هما لي زادفيرسير تاعنا. يعني شكون هذو الناس اللي رانا نحموا نفوسنا منهم. يعني يقدروا يكونوا دي تيروريست، يقدروا يكونوا دي كريمينال، تقدر تكون باغ اكزومبل دي كونكورون لونتربريز اللي نخدم فيها. يعني لازم فريمون نيدونتيفيو شكون هما لي زينيمي تاعنا. والحاجه اللي موراها يعني انا لو كان قدرت نيدونتيفي لي زينيمي تاعي، يعني ماشي نروح ديريكتومون للاسيت تاعي او بيان لاكتيف تاعي ونبدا نسيكوريزي فيه. يعني ماشي يكون عندي باغ اكزومبل يكون عندي ان سويتش و ان روتور و ان فاير وول و ان اي بي اس ان اي دي اس ونروح ديريكتومون نروح نصيري لا سيكوريتي فيهم. لا لازم نعرف بيان لاسيت تاعي واش يسوى، لازم نيدونتيفيه، لازم نعرف القيمه تاعو، لازم نشوف واش يدير واش ما يديرش، ومن بعد ندير الكونتر ميزور تاعي. الكونتر ميزور هذه بور لي سمول انتربرايز، يعني لي زونتربريز اللي ماشي كبار بزاف. يعني بور لي زاسيت تاعهم يقدروا يديروا دي كونتر ميزور اون كومون. يعني تقدر تكون عندهم دي بوليتيك سيكوريتي ابليكي اون كومون، يعني بين كاع لي زاسيت تاعهم، بين كاع لي ديبارتمون تاعهم ندير دي بوليتيك سيكوريتي اون كومون باش ناسيوري ان نيفو دو سيكوريتي. alors que لي لارج انتربرايز ولا ميديوم انتربرايز، يعني لي زونتربريز كبار ولا المتوسطين، ماشي مليح ليهم لو كان يديروا دي كونتر ميزور اون كومون. يعني لازم فريمون ييدونتيفيو هذيك الاسيت تاعهم، يعرف فريمون واش تسوى، يعني القيمه تاعها واش يدير لك واش ما يدير لك، باش هكذاك يقدر يدير دي كونتر ميزور. وكما قلنا اليوم الكور تاعنا سي كيفاش نانفيستيو في لي كونتر ميزور. يعني لازم نكونوا عقلانيين في الانفستيسمون تاعنا. يعني انا ماشي دوك انا نشري طوموبيل ب 200 دولار ونخدم لها ان سيستيم دالارم ب 1500 دولار ونزيد نحطها في دون ان باركينغ ب 2000 دولار. يعني شغل ما درت والو هكذاك شغل ما نشريش طوموبيل. مي لازم فريمون نكونوا عقلانيين في كيفاش نصرفوا على لي زيكيبمون هذوم وكيفاش نديروا لي كونتر ميزور. نعطيو ان اوتر اكزومبل. يعني انا لو كان نحب نبروتيجي لاسيت تاعي بلا ما نقرا لاسيت تاعي واش تسوى واش ما تسواش، نروح نبروبوزي ديريكتومون للشات تاعي: يا ودي انايا نخصو نجيبو ناك ان سيرفر ناك نتورك اكسس كنترول، نسحق نجيب ان اي بي اس ان اي دي اس، نقدر نجيب ان فاير وول كوساتيتو باش نصيري سيكوريتي توتال. يعني بلا ما نقرا واش عندي واش ما عنديش، نروح نبروبوزي ديريكتومون هادو. يا اخي كي لو كان ندير هكذا لونتربريز تاعي راح تكولي، راح تلقى روحها تشري غير في لي زيكيبمون ما دير بهم والو. دونك il faut vraiment étudier vos actifs. il faut bien تعرفوا الورث تاعهم، تعرفوا القيمه تاعهم، تعرفوا لا فالور تاعهم باش تروحوا الانفستيسمون. كاين دو ميثود يقول لك باش دير ريسك اناليست. كاين اون ميثود كميه اللي هي نعيطوا لها كوانتيتاتيف ميثود و كواليتاتيف ميثود. الكوانتيتاتيف ميثود سي اون ميثود بازي سور لي الغوريثم ماتيماتيك. باغ اكزومبل وشنو هو ليكزومبل تاعنا؟ نقول لك انا لو كان نخسر الاسيت تاعي اكس، لو كان نخسر باغ اكزومبل ان سيرفر باز دو دوني، يعني لورغانيزاسيون راح تخسر 5000 دولار. لو كان تخسر لورغانيزاسيون 5000 دولار، نقدر باغ اكزومبل ريكتيفيها. يعني نقدر نخدم دي كونتر ميزور اللي يستقاموا لي ب 500 دولار ولا يستقاموا لي ب 200 دولار. يعني باش تشوفوا باش تشوف كيفاش الارقام كيفاه. خسرت عفسه ب 5000 دولار نقدر ريكتيفيها ب 200 دولار، وكي ريكتيفيها ب 200 دولار راح نقص الريسك تاعي ب 80%. يعني لو كان نخدم هذه بالكونتر ميزور نقدر نقص تاعي الريسك تاعي ب 80%، وهذه كونتر ميزور ما تسواليش غاليه قد ما خسر لي هذا لاكتيف تاعي ونكون مليح. دونك هذه هي الميثود بازي سور لي الغوريثم ماتيماتيك.
لوتر الغوريثم اللي هي الكواليتاتيف، هذه هي تصرا في لوكا شغل لوكا رار، يعني لو كان ما نخدموش بالكوانتيتاتيف نروحوا للكواليتاتيف. هذه باغ اكزومبل صرات زنزله ولا صرا زعما باغ اكزومبل دي زاتاك تاع الكريمينال على السيستم تاعنا، يعني لا غالب ما نقدروش نخمو هكذا بعفسه ماتيماتيك، يعني ماذا بينا نجيبو عفسه اللي راح تسيكوريزينا فريمون لونفيرومون تاعنا. يعني راح باغ اكزومبل انا كنت نخدم بارفو اكس، انا على بالي بلي لو كان نخدم بالبارفو هذاك ما يقدرش يسيكوريزي لي حتى الكوش سات، يعني ما يقدرش يشوف تو تيب دو ترافيك مالفيون. يا خويا صرات دي زاتاك تاع لي كريمينال على السيستم تاعي، نروح نشري ان بارفو دو نيكست جينيريشن فاير وول اللي يمد لي كامل لي فيتشر تاعو اللي نقدر نابليكيو مع السيستم تاعي وناسيري لا سيكوريتي. دونك هذه هي الكواليتاتيف والكونتيتاتيف. كما قلنا من قبل، قلنا الريسك جامي لا يساوي صفر، الريسك جامي لا راح يكون يساوي صفر، وجامي راح نلحقوا الريسك يساوي صفر في لا سيكوريتي تاع الريزو. يعني باش الريسك هذا كيفاش نقدروا نديروا له الريسك هذا؟ يا ناكسبتيوه، يعني اون اكسبت لو ريسك تاعنا، عندنا دي سيرفيس اوفري سور الانترنت يكون عندنا دي زاتاك نقبلوا الريسك تاعنا، الله غالب ما عندناش دي كونتر ميزور. عندك الحاجه واحده اخرى كيفاش تقدر تمينيميزي الريسك، يعني ما تقدرش تحبسه ولا بلوطو ما تقدرش تاكسيبتيه، تقدر تمينيميزيه. كيفاش تمينيميزيه؟ نعطيكم ان اكزومبل تاع ان بارفو اللي راح نقراوه في الشابيتر الجايين. البارفو عنده لو برينسيپ تاع لي زون، عنده دي 3 زون اون برينسيپ، يقدروا يكونوا بليزيور مي على باز يعني بار ديفو عنده 3 زون. عنده اون زون انسايد يعني فيها لي سيرفر اللي يكونوا اون لوكال يكونوا في الانترنت تاعو، عنده اون زون اوتسايد اللي هو كاع لو موند اكسترن اللي هو في الانترنت، وعنده اون زون دي ام زد. هذه لا زون دي ام زد نقدروا نحطوا فيها لي سيرفر كي سون اكسيسيبل دوبوي ليكستيريور، وهذو لي زون عندهم دي نيفو دو سيكوريتي ديفيرون. يعني اوليو ما نحط هذاك السيرفر تاعي ولا هذاك السيرفيس تاعي اللي اوفري بار الانترنت نحطه في الانسايد تاعي ويقدر يجوني دي زاتاكون من برا ويدخلوا لي ديريكتومون للانسايد يعني الانترنت تاعي ويشوفوا كامل واش عندي ويخربوا لي كلش، يا خويا نحطو في الدي ام زد، ولا كشرات كاش اتاك ولا ما راحش يتانفيكت الانترنت تاعي. دونك هذه هي مينيمايزيت، يعني تنقص الريسك تاعك. ثاني حاجه واحده اخرى تقدر الريسك هذا ترونسفيريه. نبقاو في لو ميم اكزومبل تاع لو سيرفيس هذا اوفري بار الانترنت، باغ اكزومبل ان سيرفيس ويب. انا نقدر نبرجي لو سيت ويب تاعي لو كان عندي اون ادريس بوبليك في اون لوكال يعني في الدار ولا في وين نخدم. مي كيما نقدر نبرجي دي سيرفيس اللي راهم عند دي زوتر اونتربريز، يعني نقدر نبرجي سيرفيس تاعي دون اون اوتر اونتربريز، وهذه اونتربريز الفا برون شارج تو لي زاسبي تاع لا سيكوريتي. يعني لو كان صرا ان ريسك ولا على واسمو تاعي، يعني لو ريسك راح تكفل به هذاك، راح تكفل به هذيك لونتربريز. دونك هي الفا برون شارج باش تنقص لو ريسك هذاك وباش تمينيميزيه هيتو. دونك هنايا هكذا قدرنا نترونسفيريو لو ريسك تاعنا. هذه هي الكور تاع اليوم، جيسبر نكونوا فهمتوا. اذا كاين دي كيسيون حطوهم في لي كومونتير. ميرسي بوكو اي اون فوار.